تقول وخيرا ما نقول. لك الحمد في الأولى وفي الأخرى يا رب، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد على أن بلغتنا هذا الشهر الكريم، فاجعلنا فيه من الصائمين القائمين الراكعين الساجدين يا ذا الجلال والكمال والإكرام. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت يا رب خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وباسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت. اللهم اغفر ذنوبنا دقها وجلها أولها وآخرها وعلانيتها ما علمنا منها وما لم نعلم يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا يا كاشف الغم يا مجيب دعوة المضطرين يا أرحم الراحمين. ندعوك بكل اسم ولد سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء آمالنا وأحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك في هذه الليلة المباركة في هذه الليلة الكريمة أن تغفر ذنوبنا وتستر عيوبنا. الله يا الله لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شافيته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا مبتلا إلا عافيته ولا سائلا إلا قضيته ولا عافيا إلا كسوته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا طالبا إلا وفقته ولا مؤمنا إلا ثبته ولا مؤمنا إلا ثبته. اللهم ثبتنا بالقول الثابت. اللهم ثبتنا بالقول الثابت إذا ارتقى منا اللسان وارتقت اليدان وضرب الجسد والقدمان وفاضت أرواحنا إليك يا إلهنا. ثبتنا بالقول الثابت بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. علينا نحيا وعلينا نموت وعلينا نلقاك يا رب العالمين. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. يا إلهنا دعوناك وأنت أمر لنا فاغفر لنا وارحمنا كما وعدتنا